السلام عليكم. مرحبا بكم في اول درس ان شاء الله في ماده الرياضيات السنه الثانيه بكالوريا بيوف. هذا الدرس هذا غادي نشوفوا فيه لا كونتينيتي ديال فونكسيون نيميريك، غادي يكون موجه كيف قلت للناس ديال الثانيه بكالوريا بيوف. الوغ لا بروميير بارتي غادي نشوفوا الرابيل سي لي ليميت، وغادي نشوفوا لي ديفيرون ميثود باش نكالكيليو ان ليميت ديال فونكسيون كيلكونك، يعني كما كانت هاد لا فونكسيون غادي نشوفوا لي ديفيرون ميثود و ديفيرون مانيير باش نقدروا نحسبوا لا ليميت. الوغ اول حاجه غادي نشوفوا لا تكنيك دو بلو او دوغري، يعني تقنيه الاعلى درجه ولا اكبر درجه. وكيف كنشوفوا هنا عندنا دي بولينوم طالبين منا اول حاجه لا ليميت دو x طون فيغ بلس لانفيني دو 2x على بويسونس 2 بلس 3x على بويسونس 3 موان 2x بلس 4. الوغ كيف كنعرفوا حنا في لي بولينوم كيكون عندهم واحد لو تيرم هو اللي كيكون عنده اكبر درجه. كيف كنشوفوا هنا عندنا 2 عندنا 3 عندنا 1 وهنا عندنا x مضروب في x على بويسونس 0، دونك اعلى درجه هي x على بويسونس 3. دونك في هذه الحاله هذه كتولي لا ليميت ديال هاد لا فونكسيون هذه كتساوي لا ليميت دو x طون فيغ بلس l'infini de 3x à la puissance 3. Donc le coefficient اللي مضروب في x à la puissance 3 هو بوزيتيف، دونك 3. دونك حنا ديجا عندنا x à la puissance طون فيغ بلس l'infini مضروبه في واحد العدد موجب، دونك غتبقى توجور بلس l'infini. دونك في هذه الحاله هذه تساوي بلس l'infini. داكوغ، نمشيو ليكزامبل الثاني. طالبين منا لا ليميت دو x طون فيغ موان l'infini، عندنا واحد لو تيرم دو 1 موان راسين دو 2 fois x à la puissance 4 moins 3x au carré moins 4. دونك كيف كنشوفوا هنا اعلى درجه هي هذه، دونك x على بويسونس 4 مضروبه في واحد العدد اللي هو 1 موان راسين دو 2. دونك باش نعرفوا لو سين ديال هذا العدد ولا ديال هذا لو تيرم هذا، الوغ خصنا نعرفوا 1 موان راسين دو 2 واش عدد بوزيتيف ولا عدد نيجاتيف. دونك عندنا راسين دو 2 سوبيريور ا 1، دونك 1 موان راسين دو 2 هو واحد العدد نيجاتيف. عدد نيجاتيف مضروب في واحد العدد بوزيتيف مضروب في موان لانفيني، دونك نيجاتيف مع نيجاتيف صافي بوزيتيف. دونك غتولي عندنا لا ليميت تساوي لا ليميت دو x طون فيغ موان لانفيني عفوا ديال 1 موان راسين دو 2 x على بويسونس 4 ايغال بلس لانفيني، حيت عدد نيجاتيف مع موان لانفيني صافي بلس لانفيني. الوغ غادي نشوفوا دابا لي فراكسيون راسيونيل كيفاش نقدروا نكالكيليو لا ليميت ديال واحد لا فراكسيون راسيونيل. الوغ كيف كنعرفوا كيف قلنا ديما كنستعملوا تقنيه الاعلى درجه، دونك غتولي كتساوي لي لا ليميت دو x طون فيغ موان لانفيني دو هنا اكبر درجه اللي هي x، دونك x على بويسونس 1 تبقى x. كيف كنشوفوا هنا عندنا x على بويسونس 3، دونك ايغال لا ليميت دو x طون فيغ موان لانفيني دو 1 sur x على بويسونس 2. دونك خسرت ب x بقات لي 1 sur x على بويسونس 2. دونك كيف كنعرفوا عدد على عدد كبير، دونك واحد العدد مثلا درهم قسمناه على واحد الملايين فاوتوماتيكمون كيخرج لنا واحد العدد صغير بزاف حتى انه كيقدر يوصل للزيرو. دونك في هذه الحاله هذه تساوي صفر، يعني لا ليميت دو x على بويسونس 1 moins 1 sur x على بويسونس 3 plus 2 صافي زيرو. داكور، دونك في المثال الثاني عندنا لا ليميت دو x plus 1 au carré plus x على بويسونس 4 sur x au carré plus x 3 plus 4. دونك ايغال لا ليميت دو x طون فيغ بلس لانفيني، اكبر حد هنا عندنا ولا نحاول نحسبوا هذه هي 1 au carré plus 2x plus x au carré plus 4 x على بويسونس 4. هذه ايدونتيتي روماركابل كالكوليتها وخرجت لي بحال هكاك. دونك سور x على بويسونس 2 بلس x على بويسونس 3 بلس 4، دونك ايغال لا ليميت دو x طون فيغ بلس لانفيني سور هنا اكبر حد عندنا هو x على بويسونس 4 وعندنا اكبر حد هنا هو x على بويسونس 3، دونك ايغال لا ليميت دو x طون فيغ بلس لانفيني دو x. حنا ديجا عندنا x طون فيغ بلس لانفيني، دونك لا ليميت تساوي بلس لانفيني، وهكاك نقدر نحسبوا واحد لا ليميت ديال واحد فراكسيون راسيونيل. بون ندوزو دابا لا بارتي الثانيه، لا ليميت ا دروات دو x 0 اي لا ليميت ا غوش دو x 0. الوغ هنا في لي زيكزامبل اللي كنا شفنا قبل دي بولينوم بيان دي فراكسيون راسيونيل كنا كنشوفوا دي ليميت طون فيغ بلس او بيان موان لانفيني. الوغ ماتنو غادي نشوفوا دي ليميت طون فيغ واحد العدد ديفيني. كيف كنشوفوا هنا طون فيغ 1 كتالكو هذاك الاكس سوبيريور ا 1. الوغ هنا باش كنقدروا نديروا لا ليميت كنعوضوا هذوك لي زيكس بهذاك العدد. فمثلا هنا غادي نعوضوا ب 1. كيف كنشوفوا هنا 1 على بويسونس 2 بلس 1، دونك 1 موان 1. الوغ شنو كتساوي؟ هي 2 sur 0. الوغ باش نديتيرميني هاد لا ليميت هادي خصني نعرف هذا هو 0 بلس او بيان 0 موان. دونك تو سامبلومون كاين اللي غادي يقول لي هادي سي فورم انديفيني. نو ماشي فورم انديفيني، بالاشاره نعرفوا لي فورم انديفيني كاينين 7 كا. بور لي فورم انديفيني عندنا 0 sur 0،
عندنا moins l'infini sur moins l'infini, ou bien plus l'infini sur plus l'infini, ou bien plus sur moins, donc l'infini sur l'infini. Ou là عندنا 0 fois l'infini, soit plus soit moins. عندنا هنا plus fois ou bien l'infini fois l'infini, كلهم هادو ce sont des formes indéterminées. عندنا 0 à la puissance 0, عندنا l'infini à la puissance 0, وعندنا 1 à la puissance l'infini, هنا soit plus soit moins, la même chose هنا. دونك هادو هما لي 7 كا اللي كاينين في الفورم انديفيني. سينون مثلا عندي واحد العدد ال سير 0، هذا ماشي فورم انديفيني، يكفي انني نعرف هادو الزيرو والزيرو بلس ولا زيرو موان. الا كان زيرو بلس، الا كانت ال سير زيرو بلس فراه كتساوي بلس لانفيني، الا كانت ال سير زيرو موان فراه كتساوي موان لانفيني. دونك هذا اللي عندنا في هاد ليكزامبل هذا ماشي فورم انديفيني، دونك هو واحد لا فورم ديفيني. دونك يكفي اننا خاصنا نعرفوا الزيرو والزيرو بلس ولا زيرو موان. باش نعرفوا هو الزيرو بلس ولا زيرو موان غادي نضطروا نديروا واحد طابلو فارياسيون، غادي يكون اكس، هنا غتكون عندنا موان لانفيني وهنا بلس لانفيني. هذه غادي نديروا فيها ليكواسيون اكس موان 1. دونك هاد اكس موان 1 كتنعدم في 1، داكور. دونك لو سين دو ا كي دايره بوزيتيف، دونك بوزيتيف نيجاتيف. الوغ فين كاينه اكس سوبيريور 1 عندنا في هاد لابارتي هادي، دونك هاد لابارتي هادي كيف كنلاحظوا راه بلس، دونك هادي غتكون 2 سور 0 بلس، دونك كتساوي لينا بلس لانفيني. ولكن في الورقه ولا في الخدمه اللي غادي نعطيو البروف ديالنا هاد ليكريتور هادي راه انتيغدي، ميمكنش ندير واحد العدد على زيرو. دونك ما كنديروش ليه هادي اوتوماتيكمون، كنجيو كنكتبوا ليه بلس لانفيني، كنقول ليه كار لا ليميت دو اكس دو 1 دو اكس موان 1 كنقول ليه ايغال 0 افيك x supérieur à 1. Donc x implique que x moins 1 supérieur à 0. Donc هذه x supérieur à 0 ولا x moins 1 supérieur à 0. Donc كتعطيني plus l'infini. Alors هذه هي l'argumentation ولا لي زارغيمون اللي خاصنا نعطيو للبروف. سينون هذه ليكريتور فوس، دونك ما يمكنش نكتبوا هاد ليكريتور هذه. داكور. غادي نشوفوا ليكزامبل الثاني دابا. لا ليميت دو x tend vers 1 de x au carré plus 1 sur x moins 1، ولكن في هذه الحالة عندي x inférieur à 1. دونك شنو كتساوي كيف العاده؟ هي 2 سير 0، ولكن هو 0 موان ولا 0 بلس، هادشي اللي غادي نشوفو. دونك كتساوي لينا نديرو عاوتاني طابلو سين ولا با لا بين نديرو طابلو سين. كيف كنشوفو هنا في اكس صغر من واحد في هاد لابارتي هادي عندي نيجاتيف، دونك غتكون 0 موان، دونك هنا موان لانفيني. ولكن كيف قلت لكم هاد ليكريتور هادي كنديروها في البرويون، ميمكنش نكتبوها عند البروف ديالنا ولا عند الاستاذ ديالنا في التصحيح. دونك غنقولو ليه كار la limite du x tend vers 1 de x moins 1 égale 0 avec x moins 1 inférieur à 0. Donc في هاد الحالة هادي غادي نقولوا ليه بلي راه كتساوي لينا la limite du x de 1 tel que x inférieur à 1 de x au carré moins 1 ou bien plus 1 sur x moins 1 égale moins l'infini. وهكا كنكون حسبت لا ليميت ديال هاد لا فونكسيون هادي. الوغ غنشوفو دابا واحد ليكزامبل اخر. عندنا لا ليميت دو اكس طون فيغ 2 دو اكس او كاري بلس 3 اكس سور 2 موان اكس تيل كو اكس سوبيريور ا 2. دونك غنجيو نعوضو هنا فيما كانت، غير خصنا نعرفو واحد القضيه مهمه بزاف. ملي نبدا نعوض اكس واحد الفالور ما نبقاش نكتب لا ليميت، اين فوا مبقاوش عندي لي زيكس وما يبقاش عندي الفاريابل اكس ما خاصنيش نبقى نكتب هاد لو تيرم هذا ديال لا ليميت. دونك مادام كنعوض ما خصنيش نكتب ليميت. الوغ هي 2 على بويسونس 2 plus 3 fois 2 sur 2 moins 2. Ça fait combien? 2 ça fait 4. 4 plus 6 sur 0. Donc il y a 10 sur 0. ولكن هاد 0 هذا و 0 بلس ولا 0 موان. دونك قلنا الا كان 0 بلس راه غادي تكون بلس لانفيني، كان 0 موان غادي تكون موان لانفيني. الوغ باش نعرفو غادي نديرو واحد طابلو د سين ولا طابلو د فارياسيون، غادي يكون اكس موان لانفيني بلس لانفيني، وغتكون عندي هنا 2 موان اكس. فاش كتنعدم هاد اكس ولا فاش كتنعدم هاد ليكواسيون كتنعدم لنا في 2، دونك غادي ندير كتنعدم في 2 لو سين دو هنا عندنا موان، دونك موان بلس. عندنا في اكس سوبيريور ا 2 هي هاد لابارتي هادي، كيف كنلاحظوا عندنا هنا موان، دونك هذا غيكون 0 موان، دونك هنا كتساوي لينا موان لانفيني. كيف قلنا قبيله في ليكزامبل اللي فات ما خاصناش نديرو هاد ليكريتور ديال العدد على 0، فغادي نقولوا لي كار لا ليميت دو اكس طون فيغ 2 de x ou la de 2 moins x égale 0 avec x
moins 2 ولا x supérieur à 2 donc x ولا moins x plus 2 inférieur à 0. donc هذه هي الجيستيفيكاسيون اللي كنعطيو للبروف ديالنا. alors نشوفوا ليكزامبل الثاني. عندنا لا ليميت دو x envers 2 tel que x inférieur à 2 de x au carré plus 3x sur 2 moins x. غادي نعوضو عطينا لا ميم شوز 10 sur 0. دونك هاد 0 هو 0 موان ولا 0 بلس. الوغ غادي ندير نشوف طابلة سين. كيف كنلاحظوا في x inférieur à 2 هي هاد لابارتي هادي. دونك غتكون عندنا 0 بلس. دونك غتكون كتساوي بلس لانفيني. الوغ لا ليميت دو x tend vers 2 tel que x inférieur à 2 ديال x au carré plus 3x sur 2 moins x égale plus l'infini. وهكا كنكونوا قدرنا اننا نخرجوا لا ليميت ديال واحد لا فونكسيون اللي كتكون عدد على 0. الوغ لا بارتي الاولى ديال الكور ديال الكونتينيتي سالاتنا. نتمنى تكونوا استفدتوا. نشوفوا الفيديو الجاي ان شاء الله.